بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم جديد الربح من الانترنت. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا الدرس الثالث ديال شوبيفاي. غادي نحاولوا هذا الدرس تقريبا غيكون هو اهم درس في الدورة، لان غادي نحاولوا نقلبوا على البرودكت ولا نقلبوا على الوينين برودكت، ونحاولوا نشوفوا النيتش اللي غادي نختاروا، ونشوفوا مجموعة من الامور المهمة واللي هي الاساس في هذه العمليه ديال شوبيفاي، والاساس في الاي كوميرس، والاساس في تقريبا في العمل اللي غادي نديرو في الدوره، هو انك تلقى لو بون برودوي، تلقى البرودوي المزيان بواحد الثمن مزيان، وتحاول تامبورتيه وتحطو في المتجر ديالك. نحاول ان شاء الله الا تمكنا في هذا الفيديو نقلبوا على نقلبوا على واحد لو برودوي اللي يكون كيبان لينا، أو ان برودوي مهم، يكون برودوي اللي يبان لينا نقدروا نحققوا منه مثلا الارباح، ونحطوه عندنا في الستور ديالنا، ونشوفوا كيفاش نقدروا نبريزونطيوه في الستور ديالنا. يعني هذه الحلقه مهمه جدا، خصكم تتابعوها وتركزوا معها مزيان، لان غتكون هي لاكلي ديال الخدمه. وربما نقدروا نديروا مجموعه من الحلقات على النيتش، على البرودكت، على كيفاش تهزوه، شنو هما مجموعه ديال الامور اللي غتخصك باش تلقى لو بون برودوي. وصراحه هذا هو مربط الفرس كما كيقولوا، واهم حاجه كاينه في الدروب شيبين هي كاين جوج حوايج: البرودكت والماركتينغ. اذا لقيتي البرودكت ودرتي وعندك ان بون، ولا عندك كنتي مزيان في الماركتين، وقدرتي دير لا بوبليسيتي كوم يلفو وتجلب الترافيك كوم يلفو الستور ديالك، غادي تكون ناجح في هذا الدومين. يعني هاد لو دو بوين هما ليسونسيال: البرودكت، تجيب لو بون برودكت، ولا لا بون بوبليسيتي ولا الاشهار اللي مزيان لهداك لو برودكت هذا. يعني هاد جوج حوايج الا عرفتي ليهم ولا تمكنتي منهم، دروب شيبين ولا شيبين في دروب شيبين غادي يجيك ساهل وسهل بزاف، وتقدر توصل فيه لواحد المستويات عاليه جدا. لذلك هاد لي دو بوين هما اللي غادي نركزوا عليهم: البرودكت والماركتينغ. تري بيان. اول حاجه غادي نبداو بها هي لابليكاسيون. غنانستالي واحد لابليكاسيون عندنا في الستور ديالنا اللي هي اوبرلو. لو غول ديال هاد لابليكاسيون عندها دوبل غول. لو غول ديال لابليكاسيون الاول هو انها تجيب لينا لي برودوي، انها امبورتي لينا لي برودوي من من علي اكسبريس للستور ديالنا فاسيلمون اوتوماتيك. يعني كنعزلو غير لي برودوي، غنوريكم الطريقه كيفاش كنعزلو غير لي برودوي ديالنا من علي اكسبريس، بان كليك كيدوزو عندنا للستور ديالنا في شوبيفاي. ومن بعد كنقدروا نديروا لي موديفيكاسيون على ديسكريبسيون لي زيماج ايتترا. يعني كينقصوا عليك واحد 90% ديال الخدمه، كتبقى عندك حتى غير واحد 10% غير ديال لاجوستومون وديال انك تعدل في هذوك لي زانفورماسيون اللي عندك، اللي كيعطيك لانه كيحط لك لي زانفورماسيون اللي كاينين في علي اكسبريس، كيحطهم لك في الستور ديالك. وانت باش تقادهم ويكونوا ادابتي مع الستور ديالك، خصك دير دي موديفيكاسيون فيهم، دي موديفيكاسيون اللي خاصهم يداروا، يكونوا ضروريين باش باش مثلا في ديسكريبسيون، مثلا في لي بري، مثلا في مجموعه من الامور اللي غادي نشوفوا في هذا الفيديو ان شاء الله. لو رول الثاني ديال اوبرلو هو فاش كيجيك مثلا اوردر، كيجيك واحد لو كليون شرا من عندك، كيدير كيدير مثلا نقول كيدير العكس ديال الطريقه الاولى، انه كي امبورتي لك جميع لي زانفورماسيون اللي خاصينك من شوبيفاي لعلي اكسبريس باش تقدر تشري هذاك البروداكت. يعني اوليو باش تدخل لعلي اكسبريس وتكوموندي لو بروداكت ولا لو برودوي مانيوالمون، هو كيدير هذه العمليه كلها، كتبقى لك غير انت غير باش تكونفيرمي لاشا ديال لو برودوي.
تري بيان. يعني هاد لابليكاسيون مهمه جدا، واهم ابليكاسيون خصها تانستالا، واول ابليكاسيون خصها تانستالا هي اوبرلو. من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو على لي زابليكاسيون اللي غيتانستالاو ايتترا. يعني هاد الدوره غتكون طويله وطويله بزاف، لان فيها مجموعه من الامور اللي خصنا نشوفوا. لذلك خصكم غير الصبر وتتابعوا هاد لي فيديو، وان شاء الله غادي غنستافدوا بزاف ان شاء الله. اني انا مازال كنتعلم، اي حاجه تعلمتها كنحاول نبارطاجيها معكم، وان شاء الله غادي نوصلوا للمبتغى ديالنا. فوالا. نبداو على بركه الله. نانستاليو لابليكاسيون اوبرلو. باش نانستاليو لابليكاسيون اوبرلو غنمشيو لابس، نشوف فيزيت شوبيفاي اب ستور. هنا نكتبوا اوبرلو. اوبرلو اوبرلو فوالا، هي هادي لابليكاسيون. نديرو جيت. لابليكاسيون الي غراتويت، يعني فابور، ما كاين حتى شي اشكال في الاستعمال ديالها. ان شاء الله من بعد نشوفوا مجموعه من لي زابليكاسيون اللي غادي يكونوا عندنا في الستور ديالنا. وغادي نديرو انستال اب. وباش تخدم لينا هاد لابليكاسيون كوم il faut، اي خصنا نزيدو واحد ليكستونسيون نانستاليوها في جوجل كروم. كيف ما شفتوا انا كنت نعمل في جوجل كروم، غادي نمشيو غادي نمشيو مثلا لجوجل، وغتكتب اوبرلو اكستونسيون كروم. اوبرلو اكستونسيون كروم، وغادي تمشي هنايا وغتانستالي هاد ليكستونسيون، تاجوتيها عندك في جوجل كروم. يعني انستاليو لابليكاسيون في شوبيفاي، ونانستاليو اوبرلو في الكروم اكستونسيون. هادو جوج حوايج مهمين جدا خاصك ديرهم. تري بيان. من بعد الانستالاسيون كيفاش كتانستاليها في جوجل كروم، انا ديجا انستاليتها في جوجل كروم. كتعاود تشوفوا بعدا واش انستالات، صافي سي تري بيان. المهم تانستالات عندنا. فوالا، انستالينا دابا لابليكاسيون في شوبيفاي في جوجل كروم. دابا نشوفوا كيفاش تلقاو ان برودوي اكس في واحد لو نيش اللي غنقدروا نشوفوا لي نيش، نعزلوا واحد نيش او هازار ونشوفوا دي برودوي، ومن بعد نامبورتيو هادوك لي برودوي اللي عندنا في الستور، ونحاولوا نديروا دي موديفيكاسيون عليهم، ونشوفوا الستور ديالنا كيفاش غادي يولي من بعد لامبور ديال هاد لي برودوي هادو. تري بيان. دابا حاليا الستور ديالنا هو بحال هكا بسيط جدا. نقدروا مثلا هاد اللوغو نزيدو هنايا. هاد المود باس هذا كيف ما شفتوا لو ستور بروتيجي بمود باس، نقدروا نحيدوه. هاد شوبيفاي اللي كاينه لتحت حتى هي ان شاء الله نحيدوها ونكملوا. المهم دابا نشوفوا كيف ما قلنا نشوفوا كيفاش نقدروا نجيبوا النيتش ولا نجيبوا البروداكت ديالنا. كاينين مجموعه من لي سيت المواقع اللي يقدروا يعاونونا، ولكن ما كاينش شي طريقه ستوندار، واحد الطريقه اللي تبعها 100% وغادي تاخذ تجيب الوينين بروداكت. الوينين بروداكت خصك تبحث عليه بزاف وتيستي بزاف ديال جوجل، عفوا فيسبوك ادس، ولا دير مجموعه من لي الكومبين باش تقدر تربح انت، باش تقدر انت تيستي هذاك لو برودوي هذاك. لذلك في هذا الفيديو غادي نشوفوا غير بعض الطرق انيسياسيون كيفاش تلقى شي ان بروداكت. مثلا اول سيت اللي نقدروا نخدموا به هو اي باي، هو واتش كاونت اللي كيعطينا تقريبا التوب سيلين في اي باي. يعني هذا السيت غيعطيك تعزل مثلا واحد النيتش، وهو يعطيك شنو هما لي بروداكت
الاكثر مبيعا في ايباي، وبذلك انت كتشوف هذاك البرودوي راه كيتباع بزاف في ايباي، يعني اوتوماتيكمون عنده واحد الاقبال، تقدر تحطو انت في ستور ديالك ولا لقيتيه بواحد الثمن مناسب في علي اكسبريس. تري بيان. فاش كتدخل واتش كاونت كتمشي كتدخل هنا عندنا الكي ووردز، كتحط مثلا السميه، ولا تحط مثلا السميه ديال البروداكت ولا السميه ديال النيت. ما عرفتش انا تقريبا نيش اللي نقدروا نبداو به ولا نقدروا نهضروا به. المهم نشوفوا شي نيتش ونبداو. مثلا كاين مجموعه من لي نيتش تقريبا. كتشوف هنايا مثلا عندنا هنا لي كاتيجوري، وهاد لي كاتيجوري كتلقى فيهم، كل كاتيجوري كتلقى فيها بزاف ديال لي نيش اللي تقدر تختارهم. انا نعزل واحد نيش او هازار، مثلا نعزلو مثلا فيشين النيش لي بوبولير معروف جدا، كيستعملوه الناس بزاف، وكاين واحد لا كومبيتيسيون كبيره. نشوفوا شنو هما الحوايج اللي كاينين في فيشين اللي هو الصيد. شنو هما لي برودوي مثلا اللي مبيوعين في ايباي في الصيد. مثلا كيف ما شفتوا هذا تقريبا تشاف 1288 مره، الثمن ديالو 27 دولار. هذا مثلا شاف 1276 مره، 3.72 دولار. كتقلب مثلا على نفس هذا البروداكت هذا مثلا الى عجبك وكنت انت باغي دير الفيشين، كتقلب عليه سميتو كتقلب عليه مثلا في علي اكسبريس. الا لقيتيه بثمن مناسب كتحاول تامبورتيه اللي عندك الستور ديالك. تري بيان. حنا مثلا نخدمو على واحد النيتش، نخدمو على واحد النيتش اللي ساهل جدا، و ان نيتش دو تيست مثلا، باش نخدمو باش نعرفوا كيفاش نهزو البروداكت ونحطوه في الستور ديالنا. مثلا نشوفوا لي موغ كافي، دوك لي موغ ديال الكافي تقريبا. مثلا نديرو موغ كافي. تقريبا هنا نفس الطريقه، انا غتلقى كونيكسيون ثقيله شويه، غتلقى مجموعه من لي بروداكت ولا لي برودوي ديال لي موغ، وانت كتفيريفي في علي اكسبريس فين هما لي برودوي. لي برودوي مثلا فوالا كيف ما شفتوا انا مجموعه ديال لي برودوي مازال كتلقاهم، وكتفيريفي في علي اكسبريس واش كاينين هاد لي بروداكت اكسيتيرا. تقريبا هذه طريقه. كاينه طريقه اخرى انك تستخدم نيش ماينر اب. نيش ماينر اب كيكونيكتيك مع فيسبوك، وكيعطيك مجموعه من لي بوست اللي داروا على هاد لي نيتش. مثلا هنا تقدر دير النيتش اللي بغيتي، مثلا السميه ديال النيتش، الكيورد ديال النيتش. وهنا تشوف مثلا شنو هو مثلا دير فري شيبين. هنا مثلا تقدر تعزل نديرو مثلا ديسماونت لي بوست اللي تلاحوا فيهم فري شيبين، فيهم لو مو فري شيبين في هذا الشهر هذا، ونديرو مثلا اول بوست، ندير ستارت ماينين. غادي يعطينا كاع لي بوست اللي فيهم فري شيبين فيسبوك، فيهم فري شيبين لاست ماونت. وتقدروا ديروها اوتوماتيكمون بهاد العباره. الا عرفتي هاد العباره هادي، كدير مثلا بوست about free shipping from this month، وتقدر هاد فري شيبين تقدر تبدلها، دير مثلا 50% فري ولا شي حاجه، ولا just pay shipping ولا get yours اتسيتيرا، وتبقى خدام. هنا ديسماونت تقدر تبدلها ب this week وتعطيك لي ستاتيستيك. وهنا غادي تشوف لي بوست اللي تلاحوا في فيسبوك على حساب لي نيتش.
لي نيتش وعلى حساب لي بروداكت. وانت الا عجبك شي بروداكت بانت لك فيه بزاف ديال الانتراكسيون، بزاف ديال الناس كيقلبوا على كومونطيو هذاك البروداكت، كومونطيو هذاك البروداكت، تقدر حتى تهزو تحطو عندك في الستور ديالك. تري بيان. كيف ما شفتوا دابا مثلا هذا 16 كومونتير مثلا لاحظ هاد السيارات هادو 473 473 مثلا انتراكسيون ولا سميتو رياكسيون، و 35 بارطاج، و 14 1000 14 كا في، يعني 14000 في. يعني كيبين لك هنايا الانتراكسيون ديال هاد لو بوست، واش الناس، واش هاد لو برودوي لقاو الاقبال. كتمشي لي كومونتير باش تعرف المزيد، واش الناس باغيين يشريو في لي كومونتير، واش الناس باغيين يشريو ولا غير كيشوفوا ايتترا. نفترض انك لقيتي واحد البوست فيه الانتراكسيون بزاف وفيه الناس لي فيو بزاف ايتترا، وبغيتي انت تهز هذاك سميتو تدخلو ديرو عندك في الستور ديالك. كتمشي كتقلب على هذاك نفس هذاك البروداكت، كتقلب عليه وكتحطو وكتحطو في الستور ديالك. غادي نشوفو بالضبط كيفاش نقدروا نديرو. هذه الطريقه الثانيه. الطريقه الثالثه اللي تقدر تخدم بها حتى هي امازون بيست سيلين برودكت. كدير امازون بيست سيلين برودكت، من بعد فاش كدير امازون بيست سيلين برودكت كيعطيك مجموعه من احسن ولا اكثر لي برودوي مبيعا اللي عندك في امازون. وعرفتوا امازون عنده واحد الترافيك بزاف، والترافيك كبير بزاف. ولا عجبك مثلا واحد، لا عجبك لو برودوي كتقلب عليه في علي اكسبريس، ولا كتشوفو فين كاين. من الاحسن الا كان في علي اكسبريس باش يكون هذاك لامبور، ويكون مجموعه من الامور باش نخدموا بلابليكاسيون اوبيرلو. كتجيبو من علي اكسبريس مثلا، من الموقع اللي كيقبل الدروب شيبين وكيتلقى السيلر فيه. ومن بعد كدير ليه لامبور لابليكاسيون ديالك فيا لابليكاسيون اوبرلو الستور ديالك. تخي بيان. حنا دابا شفنا بعض الطرق، كاين مجموعه من الطرق ما نقدروش نطرقوا ليها كلشي في هذا الفيديو. غادي نشوفوهم في الفيديوهات قادمه ان شاء الله. غادي نطرقوا كل طريقه بالتفصيل. انا عطيتكم غير فكره عامه على كيفاش نقدروا نلقاو واحد النيش، كيفاش نقدروا نلقاو واحد البروداكت. ودابا تقريبا ندوزو لعلي اكسبريس ونشوفوا نعزلوا واحد دي بروداكت او هازار ونحطوهم عندنا في الستور ديالنا، باش تشوفوا فعليا كومون سا سباس وكيفاش تقدروا تخدموا بهذا اوبرلو. وغتبان لكم القضيه سهله وسهله بزاف بالنسبه لعلي اكسبريس. تري بيان. اول حاجه كتدخل في علي اكسبريس، ضروري انك خصك تسجل كونط، ولكن باش دير لامبور وداكشي سي با لا بين. ولكن انت خصك ضروري تسجل كونط، لانك غادي خصك تكونتاكتي السيلر. من بعد نعطيكم الميساج كيفاش، شنو هو الميساج اللي تقدروا تصيفطوه للسيلر. تري بيان. مثلا حنايا نفترض ان باغي نبيعو مثلا نشوفو مثلا اي نيتش، مثلا نقولو كوفي موغ، ولا نشوفو اللي بغيتو. مثلا ناخدو بزاف ديال لي كاتيجوري، كل كاتيجوري ناخدو منها. نديرو مثلا حنا عندنا ستور جينيرال، نديرو فيه مثلا لي كوفي، لي موغ كوفي، مثلا واتش اللي بغيتو نتوما. مثلا نديرو موغ كافي مثلا. هنايا كيعطيك مجموعة من يعطيك مجموعة من لي برودكت. كيف ما شفتوا اوبرلو ها هي تقريبا خدامة. هنايا ليكستونسيون ديالها كيف ما شفتوا هي كاين هنا. مثلا كتشوف لي تشوف البرودكت غنرجعو هنا لاي باكيت. عفوا كونيكسيون تخيبة شوية. هنا كتكليكي على اوردر. كيف ما شفتوا عطاني فاش درت سيرش ايتترا، عطاني هاد اي باكيت بالاخضر. احنا غادي نشوفوها. غادي يديرها دابا كونيكسيون ثقيله، غير تصبروا معنا وصافي.
فوالا كيف ما شفتوا اي باكيت كيعطينا اي باكيت بالاخضر. اي باكيت مزيانه، احسن حاجه هي اي باكيت مثلا بالنسبه بين تشاينا والولايات المتحده ومجموعه من الدول. كاين هذا لو سيرفيس اي باكيت اللي كيخليك يخلي ان البروداكت ديالك يوصل بواحد السرعه عاليه جدا، تقريبا بين 10 ايام و20 يوم تقريبا، يعني بين سيمانه اكثر من سيمانه وثلاثه الاسابيع. ولا كان قد ما كان الشيبين مزيان قد ما كان الكليون كيتوصل سميتو كيتوصل بالبروداكت ديالو في اقرب الاجال، قد ما لو كليون كيكون عندك تري ساتيسفي، وما كيكونوش عندك مشاكل مع لي ديسبيوت، ما كيكونش عندك مشاكل في الباي بال ايتترا. لان اهم حاجه عندنا في البيزنس ديال الدروب شيبين هي لا ساتيسفاكسيون كليون. الا ما كانوش عندك لي كليون تري ساتيسفي، ما غاديش تمشي بعيد في هذا الدومين، لان الكونت باي بال ديالك غيتسد، غتلقى مجموعه من المشاكل من بعد، وما غاديش تقدر تكمل. يعني اهم حاجه كاينه هي انك تحاول دير ما امكن باش دير واحد لا ساتيسفاكسيون للكليون ديالك، وباش تبني البيزنس ديالك على حساب هاد الساتيسفاكسيون هادي. لان كليون الا كان تري ساتيسفي خدام عندك واحد البروداكت وكان تري ساتيسفي، سيغمون غادي يرجع عندك المره اخرى، يرجع للستور ديالك وياخذ ان دوزيام برودوي، يقدر ميم يبارطاجي السيت ديالك الاصدقاء ديالو العائله ديالو باش يتبداو عندك وياخذوا من عندك دوطخ بروداكت. تري بيان. حنا مثلا كيف ما درنا باغ اوردر، يعني عزلنا درنا واحد تري ديال هاد لي بروداكت ديال الموك كافي من على حساب لي زوردر، على حساب اكثر مبيعا. يعني مثلا اكثر مبيعا هو هاد الموك هذا، تابعوا هذا تابعوا هذا تابعوا هذا. حنايا غير بوغ لو تيست غادي نعزلو مثلا، نعزلوه الاربعه الاولين، الاربعه الاولين باش كدير لامبورت تهز هاد البروداكت هذا من علي اكسبريس وتحطوه في الستور ديالك. سامبلومون كتكليكي على هاد اللعيبه هذه ديال اوبرلو، كيف ما شفتوا بروداكت imported successfully. نفس الطريقه غادي نديرو لهاد الموك هذا، نفس الطريقه غادي نديرو مثلا لهذا، نفس الطريقه غادي نديرو لهذا مثلا. مبغاش. اوكي نعاودو نفس. فوالا سي بون، هزلنا مثلا 4 ديال لي برودوي من هنايا. نفترض مثلا شوف انت لي بروداكت لي مثلا اش بغيتي دير. مثلا عندك كوفي ماغ، مثلا تقدر دير ماغ. نفترض ان النيتش ديالك هي لي ماغ، مثلا دير ماغ تي. باش نقدروا نعزلوا مثلا دي كاتيجوري، نديروا كاتيجوري ديال الكوفي وكاتيجوري ديال الماغ. ان شاء الله هادشي غادي تشوفوه ان شاء الله في. فوالا غادي تشوفوه ان شاء الله في الستور. مثلا هنا نفس الطريقه كتعزلهم باغ اوردر. فوالا كما قلت هذا الفيديو غادي يكون طويل شويه. اوردر تقريبا جاب ليا بحال هادوك لي موبل اللي كاينين في كافي ربما يكونوا مشروكين بيناتهم. حنا ماشي مشكل نقدروا نديرو مثلا نعزلو. عفوا.
راه مثلا انا غير اوازا غنعزل مثلا هذا نحطهم في كاتيجوري اخرى باش نشوفوا كومون سا سباس في الموقع. مثلا نعزل هذا نحطهم في كاتيجوري اخرى، نزيد واحد اخر ولا نزيد مثلا نقولوا هذا حتى هو. يعني ولكن قبل ما تعزل البروداكت خصك تشوف مجموعه من الامور اللي غادي نشوفوا. مثلا هاد البروداكت هذا خصك تدخل انك تشوف السيلر بعدا واش شحال عنده من ديال ليكسبيرونس في سميتو. ولكن بما انه كيكون في الطوب كيكون ضروري يكون السيلر حتى هو مزيان. مادام دازو هاد لي زوردر كاملين خصك تشوف الريفيو على البروداكت. مثلا 4.8 ريفيو مزيان على حسب هاد البروداكت هذا. تشوف خصك تشوف ثاني هنايا في الشيبين واش كيشيبي مثلا. بما ان حنا اوفرلوك تسهل علينا مجموعه من الامور لان عزلنا اي باكيت، يعني عندنا الاي باكيت ما كاين حتى شي مشكل. ولكن خصك غير تشوف هنايا هنا مثلا في اي باكيت فري شيبين باش تعرف حتى الثمن ديال الشيبين. ربما يكون اي باكيت ولكن الثمن ديال هنا في الفري شيبين كيكون بعض المرات كيقدر ما يكونش فري شيبين، كيكون اي باكيت هو اي باك غيعزل لك اي باكيت. ولكن هنا كيكون مثلا واحد دولار جوج دولار. خصك انت تاخذ اون كونسيديراسيون الفري ديال الشيبين كوست وتزيدو على البري ديال البروداكت باش انت تقدر دير لا مارج ديالك انت. تري بيان. ان شاء الله هادشي غادي نشوفوه في اون ديتاي في لي فيديو الفيديوهات الجايين. هذا غير فيديو جينيرال، من بعد غنتخصصوا في كل حاجه غادي نشوفوها اون ديتاي بالتدقيق الممل. فوالا فاش درنا لابور ديالنا لهادوك لي بروداكت ديالنا غادي نمشيو لهنا ابليكاسيون نقص هاد سميتو لي فونيتر. غنمشيو لاوبرلو. من وراها نمشيو هنا import list. اوبرلو كاينين واحد لا كونفيغوراسيون كدير في اوبرلو ان شاء الله غادي نطلق ليها فيما بعد. نشوفوا دابا غير اهم حاجه بغينا نشوفوها في هاد لا فيديو هي الطريقه ديال لامبور بين علي اكسبريس ولا والشوبيفاي. فوالا قلنا هنا نمشيو لهنا عندنا نمشيو import list. كليكيو على import list. تقريبا درنا لامبور ديال 7 ديال البروداكت غنحاولوا نحطوهم في دو كاتيجوري ديال كوفي موغ، كاتيجوري ديال تيا موغ يعني ديال القهوه وديال الاتاي. ان شاء الله نحطو هادوك البروداكت ديالنا في الموقع ديالنا كيف ما شفتوا. فوالا عندنا 7 ديال البروداكت تزادوا عندنا في لا ليست هنايا. ها هما لي بروداكت ديالنا وغنحاولوا نديروا اون موديفيكاسيون عليهم كاملين هنايا. فوالا غادي نمشيو مثلا في لا ديسكريبسيون من اهم ولا في التيتر. اول حاجه التيتر نشوفوا لو تيتر. اهم حاجه التيتر خصو يكون التيتر يكون مزيان. يعني انت ما غاديش تخلي هاد التيتر طويل بحال هكا. غدير واحد لو تيتر اللي غيكون يكون مزيان ويكون اتيرون لان التيتر ضروري بالنسبه لهاد البروداكت هذا. المهم انت باش تقلب على التيتر تحاول تقلب على نفس هاد البروداكت هذا تقلب عليه في جوجل.
تشوف مثلا مواقع اخرى كتبيعو، كتشوف مواقع اخرى مثلا كتبيعو وكتحاول تانسبيرا منها، تاخد منها التيتر. يعني غتمشي هنايا دير الصور وتقلب على شي موقع اخر كيبيع نفس البروداكت، نفس هذا البروداكت هذا، وتانسبيرا منه، تاخد من عنده مثلا، تاخد منه لا ديسكريبسيون، تاخد منه لا ديسكريبسيون اللي مهمه جدا، وتاخد منه التيتر باش ما نتعطلوش بزاف. مثلا لقيتي تيتر مزيان ديال البروداكت ايتترا، مثلا لقيتي هو هذا، حيدتي هادشي، مثلا نقولوا تيتر لقيتيه مزيان هو هذا، مثلا فوالا هنايا، هنا التيتر مثلا فوالا، خلينا مثلا هذا التيتر. جينا هنا ديسكريبسيون، كيف ما قلنا لقينا البروداكت فشي بلاصه ولقينا الديسكريبسيون مزيانه للبروداكت، كتحيد هاد الديسكريبسيون ديال علي اكسبريس لانها ما خداماش، كتحاول دير الديسكريبسيون لي اتيرونت، اللي كتشرح فيها شنو هو البروداكت ديالك، كتشرح فيها شنو هو ليوتيليتي ديال البروداكت، وكيفاش يقدر البروداكت، شنو هما المنافع ديال البروداكت اللي كتخلي لا بيرسون تقدر تشري هذاك لو برودوي هذاك بلا ما تفكر. يعني ديسكريبسيون هي من اهم الحوايج اللي خصك تركز عليها، و سي با لا بين باش تحط ديسكريبسيون ديال علي اكسبريس، لانها ما صالحه لحتى شي حاجه وما غاديش تنفعك. فوالا، نفترض احنا لقيتي لا ديسكريبسيون، درتي ديسكريبسيون اللي مزيانه تليق مع داك البروداكت. ثاني حاجه كتمشي للفاريانت. الفاريانت هما شنو هما الانواع ديال هذوك البروداكت اللي كاين. كيف ما شفتوا هنايا اوتوماتيكمون لو بري ديال كيدوبل هنا، لو بري هنا ديال هذا هو لو بري مثلا ديال الموغ، اوتوماتيكمون اوبرلو كيعطيك الدوبل، كيدير لك فوا دو ديال البري. انت هذيك الساعه كتعزل انت لو بري اللي بغيتي، كتعزل مثلا بالنسبه لهاد لا فاريونت غادي نديرو لها مثلا ان طالع لنا ب 5.97 دولار، نفترض انها فري شيبين اي باكيت، نفترض انك غتبيعها مثلا غدير 14 دولار 99. وهنايا كدير الكومباراتيف ديال هذاك لو بري، هاد 14.99 باش غتكومباريها هي داك الثمن اللي كيكون باري حدا شي ثمن اخر. فاش كنشريو شي بروداكت كنلقاو مثلا ديال 9 دولار فاصله 99، ولتحت كان زعما داير 29.99. هنا مثلا نقدروا دير مثلا كانت ساويه نقول 29.99 وبيعتيها انت ب 14، هذا هو الثمن اللي كان فيه. ولكن دابا الثمن الاصلي دابا اللي كاين حاليا هو 14.99. نفس الطريقه مثلا هذا نديرو مثلا 19.99، وكان مثلا هنا ب 39، ولا نقولوا مثلا كان 35.99. تري بيان، دونك حددنا درنا ديسكريبسيون كيف ما قلت، ديسكريبسيون اللي تكون اتيرونت. درنا البروداكت درنا التيتر ديالو. ايماج هي مهمه جدا خصنا نديروها. ايماج خصك تعزل لي زيماج اللي يكونوا مزيانين، اللي ما يكونش فيهم السميه ديال البراند. ومن الاحسن ايماج تكون فيها لاريير بلون يكون بلون بالنسبه لسميتو، ما يكونش بزاف ديال لي كولور في لاريير بلون. انا ماشي ديزاينر، ولكن غير كنقول لكم هذاك الشيء اللي استفدتو انا من التجربه المتواضعه في هذا المجال هذا، قصيره بزاف. فوالا، فاش كنساليو مثلا كنديرو مثلا عزلنا هاد لي بروداكت، نتوما حاولوا تعزلوا بعنايه لي فوتو ديالكم. انا عزلت غير اوازا، عزلت واحد 4 ديال لي فوتو. تري بيان، وكتعاود نفس، كدير مثلا هنايا كتكليك باش ولا باش تو شوب، يعني كتحطها في الشوبين ديالك. تري بيان، نفس الطريقه تقريبا غادي دير لي بروداكت اخرين. انا غادي نديرهم بسرعه مثلا نقولوا هذا هو التيتر المزيان. وهادشي خصكم ديروه بعنايه، ما ديروش بحالي انا، هذه غير لا فورماسيون. كنحاول باش ما نضيعش لكم الوقت بزاف، الفيديو يكون طويل كنحاول ماكسيموم نختصر.
كي نتوما هادشي الخدمه ديالكم خصكم ديروها بعنايه فائقه. مثلا هذا هو احسن تيتر لقيتو باغ اكزومبل، احسن تيتر لقيتو كتمشي للديسكريبسيون لقينا ديسكريبسيون مزيانه نحيدو هادي ديال علي اكسبريس ما خداماش. الفاريانت عندنا هنا دو فاريانت، مثلا بالنسبه لهنايا عندنا جوج. الا كان عندك مجموعه ديال لي فاريانت سي با لابين باش تبدل هنا في الثمن وتبدل هنا في الثمن. كتمشي هنا دير تشينج اول برايس، كدير هنا سيت فاليو، مثلا هنا نحطو فيها نديروها مثلا 19.99. نفس الطريقه بالنسبه للكومباراتيف برايس، ندير مثلا تشينج، كدير سيت نيو فاليو، مثلا كلشي كندير 29 99. تري بيان. في لي زيماج انا معزلتهمش، تتعزلو نتوما لي زيماج تقادوهم. نفس الطريقه بالنسبه للبروداكت الاخر. انا غنحاول نموديفي هاد لي بروداكت ونرجع لكم في لا فيديو باش ما نضيعش لكم الوقت بزاف. نموديفي لي بروداكت ونعاود نرجع. تري بيان. المهم سالينا درنا كيف ما قلت، درت دي تيتر واخا ماشي هما لي تيتر اللي خصها دار لا ديسكريبسيون، نتوما كلشي هادشي خصها تموديفيو. ولا غير توتوريال باش نوريكم كومون سا مارش. المهم هادو هما لي برودوي اللي مثلا جمعنا. عندنا 7 ديال لي بروداكت. دابا نشوفو كيفاش دابا عندنا في الشوبيفاي ديالنا نشوفو كيفاش نديرو لهم لا بريزونطاسيون ديالهم. نديروهم لا بريزونطاسيون ديالهم نديروهم في مثلا في الشوب ديالنا. غنمشيو هنا الاونلاين ستور. اونلاين ستور اول حاجه نحيدو هاد الباسورد هادي باش ما تبقاش مبرزطانه، حيت لان فاش غتبغي تشوف الناس يشوفوا الستور ديالك كيتكون ديما خصك تحيد هاد الباسورد هادي. كتمشي هنا ريموف باسورد، ريموف باسورد. كتحيد هاد الباسورد هادي، كتحيدها كدير سيف. نورمالمون الا ما كنتيش اختاريتي الباك ولا اختاريتي الباك ديال شوبيفاي، ما عندك لا بوسيبيليتي باش تبدل المود باس. هو خاصك تعزل مثلا واحد تعزل انك تاخذ باك ديال شوبيفاي. كاينين 3 ديال لي باك، واحد واقيلا فيه 29، واحد فيه 79، واحد فيه 299. وانت اختار ديال 29 دولار، ما يقتطعوا لك والو لان هذا غير تريال. حط لي زانفورماسيون ديالك راه ما يقتطعوا لك حتى شي حاجه حتى كيسالي التريال عندنا فيه 14 جوغ 14 يوم. ان شاء الله في هاد 14 يوم غادي نتعلموا فيها كيفاش نقادو ستور ديالنا. يعني كتحط لي زانفورماسيون ديالك مثلا عزل ديال 29، حط لي زانفورماسيون ديالك وراه ما يقتطعوا لك حتى شي حاجه حتى دوز هذيك 14 جوغ. تري بيان. فاش سالينا هاد ليطاب غادي نمشيو ديال المود باس حيدنا علينا. غادي نمشيو هنا اونلاين ستور باش نحطو لي بروداكت ديالنا. اونلاين ستور. غنمشيو لكاستمايز. كاستمايز.
من بعد فاش غادي نديرو كاستمايز غنمشيو كوليكسيون ليست. هنا عندنا هما لي كوليكسيون ديالنا. مثلا نسميو هاد الكوليكسيون هادي، نديرو مثلا سيليكت كوليكسيون. يقولك ما كايناش الكوليكسيون هنايا، غنديرو كرييت كوليكسيون. كونيكسيون ثقيله وبيسي ثقيل شويه، سمحوا لينا. هنايا مثلا التايتل ديال لو تيتر ديال الكوليكسيون تايتل غادي نديرو مثلا كوفي موغ. كوفي موغ. في ديسكريبسيون نقدروا نديرو شي ديسكريبسيون على كوفي موغ، هذه مزيانه بالنسبه للسيو، بالنسبه لا ريشيرش اوبتيميزي في جوجل. ونحاولوا نديرو اون فوتو هنايا مثلا ديال الكوفي موغ في لا ديسكريبسيون مثلا. كوفي موغ من الاحسن دير اون فوتو هنايا. نحاولوا نقلبوا على شي فوتو، سي با لا بين باش ما نضيعوش الوقت. المهم انت دير اون فوتو هنا تكون مزيانه، خدها من بيكسل ولا بيكساباي اتسيتيرا ديال كوفي موغ. نديرو سيف. سيف. وهذه خليها اوتوماتيكلي. ماشي ماشي انا فاليد. كوفي موغ نديرو مانيوالي سيلكت. مانيوالي سيلكت برودكت. مانيوالي سيلكت برودكت ندير سيف. نفس الطريقه غدير بالنسبه لا كوليكسيون. الكوليكسيون الاخرى نزيد كوليكسيون اخرى اللي غنسميوها مثلا كوفي تي. نمشيو للكوليكسيون. كوفي ما تكريات دو فوا. نقدروا مثلا غير هادي نبدلوها، غير هادي نديرو ليها ايديت نسميوها تايتل. نسميوها مثلا كوفي تيا مثلا تي. دابا عندنا دو كوليكسيون، غنحاولوا هادوك لي برودوي ديالنا نافيكتيوهم لهادوك لي كوليكسيون اللي عندنا. مثلا غنمشيو للبروداكت ديالنا. لي بروداكت ديالنا وغادي مثلا انا غنزل مثلا هذا وهذا وهذا. انا زلت غير اوازار يعني ماشي لا علاقه نتوما خصكم كل كاتيجوري كل كوليكسيون تحطوها في الكاتيجوري ديالها، ولا كل برودوي تحطوه في الكوليكسيون ديالو. غتمشي هنا الادد كوليكشن وغادي نحطوهم مثلا هادو في كوفي تيا ولا تي، والاخرين هادو فوالا مثلا. هادو اللي بقاو مثلا 4 ديال هادو مثلا نديروهم في الموغ كافي. نمشي مثلا ادد تو كوليكسيون مثلا ندير مثلا موغ كافي. دير سيف. سيف فوالا. من بعد تنزلو هادشي كلشي
ونديرو مثلا اكشن make product available. تري بيان. ونرجعو للستور ديالنا، نرجعو للستور ديالنا. نمشيو كاستمايز. نروحو للدومين، غادي نشوف الدومين من بعد. نمشيو اونلاين ستور، نمشيو كاستمايز. بالنسبة لهاد اللوغو خصنا نجيبوه الوسط، مجاش هنايا في الجنب. بالنسبة للكوليكسيون ليست مثلا هادي نديرو سيليكشن، مثلا سيليكسيونينا، تنديروها كوفي ماغ، سيليكسيونيها، نديرو سيليكت. فوالا. هنايا الكوليكسيون الثانية سيف، سيف هذا. خاصنا نحيدو هاد هنايا تبدل لا فوتو تاعها، غنشوفوها دابا. الكوليكسيون الثانية مثلا نديرو هنايا مثلا سيليكت، نديرو هذا ديال تي سيليكت. فوالا، نديرو سيف. تبان الكوليكسيون تبان هنا نورمالمون. كيما شفتو هادو خاصنا نموديفيهم اتو بخي. هاد السميات ما خصهمش يكونوا. غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو. نحيدو بعدا هاد لي كوليكسيون لي بقاو. نمشيو هنايا ريموف كونتنت. هنايا غادي نديرو مثلا ريموف هاد الكوليكسيون هادي حتى نديرو ليها كوليكسيون. مثلا نديرو ريموف كونتنت. يبانو جوج، واخا نورمالمون خصهم يبانو بزاف جوج، ما كتبانش الصورة واضحة، ولكن ماشي مشكل. المهم هادو لي كوليكسيون بانو لينا. نديرو مثلا سيف. نشوفو من بعد كيفاش نقدرو نموديفيو هاد لي فوتو باش ما يبقاوش يبانو لينا. نحاولو دابا غادي نمشيو لهنا مثلا، هنا كوليكسيون، هنا نرجعو لاباج ديالنا هنايا. بالنسبة لهاد كوليكسيون ليست هادي الثانية مثلا هنا، هادي نديرو مثلا هنايا ريموف سيليكشن، تحيد هادي. نشوفو دابا تقريبا السيت ديالنا هو هذا، ولات الكوليكسيون هنا ليست. تقدر مثلا تبدل هاد الكوليكسيون ليست هنايا، مثلا هاد الكوليكسيون ليست مثلا دير مثلا بروداكت مثلا، وشوف نتا اش غادي دير. من الاحسن تشوف شي موقع ولا شي سيت ديجا واجد ديال شوبيفاي ويكون كيحقق المبيعات، وتقدر تانسبيرا منه وتحاول دير بحالو، ولا دير داكشي اللي دار وتحاول تطور فيه نتا، تادابتيه مع الكونتوني ديالك. كيما شي بروداكت. دابا الموقع ديالنا تقريبا بحال هكا. عندنا السلايد شو ديالنا، عندنا دو كاتيجوري مثلا كوفي تي وكوفي ماغ. نقدروا نزيدو مثلا، عفوا سمحوا لي غادي نبدل هذاك اللوغو هذا، نحطو ندير ليه سونطري، ندير ليه عرفت خليته هنا، ندير ليه سونطري.
مزيان. واخا نزيد نمشي هنايا غادي نزيد added selection غادي نزيد featured collection غندير added هنايا مثلا added غادي ندير هنا change البلاصة ديال الهوم غادي نحيد هادي غندير هنا ندير كافي موغ مثلا هنا نديرو مثلا يبانو 3 على حساب نتوما هادو باش يبانو 3 تقدر دير هنا يبانو 4 ديال لي موغ ودير مثلا هنا شو فاندر الا كنت باغي دير البراند ديالك السميه ديال البراند ديالك هي هادي لي بيست مثلا شوبين بغيتي تحيدو دير غير هاد شو سيركل باش تبان هاديك لا ليست ديال السيل هنايا ودير الا كانت شي حاجه دير مثلا شو الا كان سولد الا كانت مثلا البروداكت ما بقاش في السيل دير هذيك سولد اوت هنايا مثلا حنا نديرو غير 3 مثلا نتوما غادي تاجوستيو على حساب اللي بغيتو هنايا كوفي موغ مثلا هنا مثلا نديرو كوفي موغ ولا شوف نتا اش غادي دير ندير سيف تقدر مثلا تزيد بروداكت ديال نفس الطريقه نزيد مثلا فيتشر اخرى ديال البروداكت حتى نزيدوها ونديرو فيها مثلا نديرو فيها تيموغ مثلا كتزيد فيتشرد كوليكشن هاد لي سيكسيون تقدر تخدم فيهم وتزيد البلوغ ديالك وتطور الموقع ديالك كل مره تحط حاجه باش الموقع ديالك يتطور ويولي تراستد ويولي الناس يثقوا فيه ويولي شويه بروفيسيونيل. فوالا نقدروا مثلا بالنسبه لهنايا ديال تي نديرو نفس الطريقه كوفي تي ونافيكتيوها كوفي تقريبا حيت عندنا غير 3 بروداكت الديزاين ما كيبانش مزيان هنايا حنا 4 نديرو مثلا هنايا كوفي ما نديرو 3 باش يبانو غير 3 فوالا بالنسبه لهاد البروداكت تقريبا هادشي. هنايا الا بغينا نموديفيو هاد لي فوتو اتسيتيرا ما عجبوناش لي فوتو ديال هنا من الاحسن هادو كيف ما قلت هادو ما خصهمش يكونوا هنايا خصهم يكونوا دي فوتو ديال الكوليكسيون. الا درنا دي فوتو ديال الكوليكسيون ما غاديش يبانوا لنا هادو غيبانوا دي فوتو اللي حنا جبناهم اللي كيعبروا مثلا على الكوفي موغ ماشي دي برودوي ولكن ديال الكوليكسيون اون جينيرال كوليكسيون اون جينيرال نفس الطريقه هنا ديال تي انا ما كانش عندنا الوقت بزاف باش نحاولوا نقلبوا على دي فوتو ونحطوهم هنايا سي با غراف المهم غير لو تيست. فوالا بالنسبه لحاجه اخرى نشوفوا كيفاش نقدروا نموديفيو هذوك لي فوتو كنمشيو مثلا شوبيفاي لوغين نرجعو شوبيفاي ديالنا ولا عرفت هاد الفيديو غادي يكون طويل شويه ولكن مهم جدا الفيديو اللي غادي نحاول يخرجكم على كيفاش الطريقه ديال الخدمه. ربما تكون ماشي هذه الطريقه الافضل للخدمه ولكن هذه اللي استفدت منها نظرا للتجربه ديالي المتواضعه في المجال تقريبا يلاه 3 الاسابيع اللي عندي ولكن كنحاول نبارطاجي معكم كلشي داكشي اللي تعرفت عليه كلشي داكشي اللي توصلت ليه نبارطاجي معكم في القناه ان شاء الله. كي هنا كنمشيو للبروداكت باش نقدروا موديفيو لي فوتو ايتترا هادشي البروداكت. ولا كانت عندك فوتوشوب ولا عندك فورماسيون فوتوشوب ولا كتعرف كيفاش تخدم في فوتوشوب ولا في كانفا ايتترا هذيك احسن حاجه بانك تجيب لي فوتو اللي يكونوا بروفيسيونيل. مثلا حنا بغينا هاد الفوتو هادي نحيدو منها هاد اللوغو اللي كاين هنا كتمشي مثلا تسيليكسيوني الفوتو تسيليكسيوني البروداكت هنايا عندنا لي زيماج
كيما شفتوا عندنا هنا الايميج. تقدر مثلا الا ما بغيتيهاش تكون هي الاولى ديرها هنايا مثلا، تولي هذه الايماج الاولى عندك في سميتو. حتى الا عجباتك هاد الايماج ولكن ما بغيتيش هذاك اللوغو فيها، كتقدر تمشي هنا وتكليكي على ايديت ايميج وتمشي تكليكي على مثلا درو، تكليكي على هاد الكالر وتحاول تطلع هاد اللعيبه، تطلع الفوق هنايا باش يكون عندنا هنا ابيض، يكون عندك ابيض. تكليكي مثلا هنا، تختار هاد الكبيره مثلا وغادي تمحي هاد، عفوا كيف ما شفتوا محيت هنايا مثلا، نحي هاد، تمحي هاد، فوالا تمحي مثلا هنايا ودير ابلاي، دير ابلاي باش دير ابلاي، فوالا. وغتلقى لا فوتو تموديفيات. انا خليت فيها واحد شويه هنايا، المهم كتحيدو نتوما مثلا، تحيدو كلشي، دير مثلا ابلاي ودير سيف مثلا، وكتقدر لا فوتو تبدل. الا كنتو غتخدموها بفوتوشوب سي اونكور ميو، احسن بزاف. فوالا، نتمنى نسمحوا لنا بزاف على البيسي ثقيل شويه ولا كونيكسيون حتى هي ثقيله شويه. كنت كنتمنى تكون لا كونيكسيون مزيانه والبيسي يكون مزيان باش نقدر ندير لكم هذا الفيديو كما يجب. حاولت نوريكم كيفاش كنامبورتيو لي برودكت من علي اكسبريس الشوبيفاي ستور ديالنا، ونقدروا نحطوا لا بريزونطاسيون، نديروا اون بريزونطاسيون للموقع ديالنا لي سامبل. نشوفوا كيفاش ولا دابا الموقع ديالنا وراء هاد لا فيديو هادي. كما شفتوا دابا هنايا كيف ما قلت سلايد شو ديالنا، البرودكت ديالنا نورمالمون خصو حيد هادو تحط شي فوتو تكون مزيانه هنايا. فوتو هنايا كيف ما قلت ماشي ديال البرودكت ولكن ديال الكوليكسيون، ما عندناش الوقت باش نموديفيوها. فوالا هنا لي برودكت ديالنا هما هاد النيوزليتر هادي غتهود لتحت، تقدروا تهودوها فاسيلمون. تمشي غير هنايا، تمشي هنايا مثلا التيم ديالنا كاستمايز. وغتهبط النيوزليتر، ديك لا سيكسيون ديال النيوزليتر تهبطها لتحت هنايا. كتمشي مثلا نيوزليتر تهبطها هنايا لتحت، فوالا لتحت باش تبان هنايا كيف ما شفتوا. تبان هنايا هي لتحت الموقع كيفاش كيبان في الموبيل. الا شفنا الموبيل هنايا مثلا كليكاو على هنا، كيفاش كيبان الموقع ديالنا في الموبيل. عندنا اللوغو ديالنا هنايا باين، اد تو كارت ها هي باينه في الجنب. المنيو عندنا هو هذا، لوفر ديالنا هي هادي مزيان. كتهود هنايا تلقى البروداكت ديالنا، كتلقى الموبيل مثلا لي بروداكت واخا قلال نورمالمون فاش كيكونوا كثار يبانو مزيان. السيل ديالنا مزيان. النيوزليتر حتى هي اللي غادي نحاولوا نطرقوا ليها فيما بعد. وعندنا الفوتور ديالنا ايتترا. دونك يبان مزيان. من بعد غنحيدو هاد شوبيفاي، نقدروا نموديفيو البروداكت ديالنا، نحطوا لي فيديو في الديسكريبسيون، نقلبوا على كيفاش نديروا ديسكريبسيون مزيانه. كلشي هادشي غادي نشوفوه في الحلقات القادمه ان شاء الله. نشوفوا حتى الطريقه ديال التسويق، الطريقه ديال جلب الترافيك بفيسبوك ادز، جلب الترافيك من انستغرام انفلونسور. نشوفوا كيفاش كيخدم السي او. هادشي كلشي ان شاء الله غادي نشوفوه في الدوره ديال شوبيفاي اللي غتكون طويله بزاف، لان غادي نطرقوا ليها ونحاولوا نهضروا على الخصائص ديال كل برودكت، كل سيكسيون، ونحاولوا نتعرفوا عن قرب
عن شوبيفاي وعن مجال الدروب شيبين. فوالا، سمحوا لي بزاف طولت عليكم بزاف في هذا لا فيديو، عرفت راسي طولت عليكم بزاف، ولكن الفيديو مهم جدا لانه يقربنا لهذا المجال هذا. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.